My old lovers fall into my covers where they sink one by one. Yeah, I watch them disappear to nothing, disposable. سلام البنات، كلشي بخير، صحيحه لاباس؟ كي دايرين الاجواء عندكم مع هذا الحجر الصحي؟ صافا ما قانطينش؟ عطينا غير الحلويات والشهيوات والاكل. الصيف جايه، اتونسيون. ايوا اختي، حنا مع الحجر الصحي صابرين. شنو نقول لك، بحالنا بحال كاع الناس هنايا في فرنسا. ما كاين لا خروج لا دروج، كلشي ساد، من غير لي سوبر مارشي اللي تيكونوا حالين. الا كنتي خصك تقدا التقديه الاساسيه، وخصك ضروري تعمر واحد لاتيستاسيون، واحد ورقه بحال ديال المغرب، فوتوكوبي، اللي تكوشي لاكاز ديال واش جاي خارج، واش غادي عند الطبيب، واش غادي تسخر تقديه اساسيه، واش خاصك تمشي تجيب ولدك ولا تحطو عند باه، ولا فوالا ديك بحال هكا. انا ما نكذبش عليكم، نهار بدا الحجر الصحي ما تنخرجش من الدار. حدي الا خرجت تندير غير ديك واحد الدويره صغيره بالبوسيت مع البيبي وصافي، باش غير نشمو شويه الهواء ونبدلو شويه الجو ونخرجها حتى هي شويه، حيت عندنا الحق نخرجوا مع الدراري صغار لمده ساعه، ولا نخرجوا نديرو سبور مثلا، نديرو شي جوغينغ ولا هذا لمده ساعه ماكسيموم، وما تفوتش كيلومتر من الدار ديالك. دونك فوالا. الوغ اليوم نهار زوين حيت عندنا شميشه، دازو علينا ايامات كانت الشتا والجو مغيم، اون بليس محبوسين في الدار، دونك سيتي با لا جوا. مي اليوم عندنا شميشه. وي tu peux passer. اليوم عندنا شميشه، وهادو عطاهم لي واحد صاحب راجلي. هذا الخس زارعينو، زرعوا حبيبات ديال الخس وصافي. دابا نبت، دابا ملي نبت خصني نحيدو من هنا ونديرو في هذا المحبق الكبير. فوالا، نزرعو بحال هكا، كل وحده نزرعها على بعد يسعدي، ولكن هانيه مع الحجر الصحي عندي الوقت. المهم كل وحده خصني نزرعها، وابخي نخليهم في الدار تينوضوا شويه، عاد نزرعوهم في التراب ديال الجرده، حيت ما نقدرش نزرعوهم دابا ديريكت في الجرده، حيت باقي كيتكلاص عندنا بالليل، كتهبط درجه الحراره على زيرو. دونك الا زرعناهم دابا غيموتوا لينا. دونك كنزرعهم في هذا المحبق، وانا شاده حتيت معاكم، حتيت مغزل. دونك فوالا، عندي هاد العويد هذا واللي غندير به تقيبات هنايا، وناخذ كل وحده ونزرعها. Ah, Lou, j'ai cassé une de sa racine là. Je la plante quand même ou pas? Non. C'est une qui était dans le petit bac, dans le petit côté. Ouais. On peut peut-être repartir du coup. Putain, c'est très délicat, faut que j'y aille doucement, doucement, doucement. المهم هنا في فرنسا اللي خارجوا ما عندوش لاتيستاسيون، ما عندوش ديك الورقه، خصو يخلص اموند ديال 200 اورو، يعني 2000 درهم تقريبا. والى عاودوا حصلوك المره الثانيه عاوتاني ما عندكش لاتيستاسيون، تخلص 1500 اورو المره الثانيه، مليون ونص. كاينش اللعب. ولكن اختي راه فريمون كورونا الله يحفظ وصافي، زعما فريمون كوشمار كانت ولا في الحسبان. اواه، انا يلا كنت ساليت كونجي ماتيرنيتي غادي نبدا الخدمه، وهذا صدقنا ما كاين لا خدمه لا والو، دابا كلشي شوماج بارتيال. حنا نشوفوا الله يحضر السلامه وصافي، ما عرفنا هادشي كي غيخرج، حيت اون بلوس يعني من غير الجانب ديال الصحه. دونك بلاتي ها واش دير اللي ختي نزرع دابا، حيت من غير الجانب ديال الصحه ايكونوميكمون بارلون، دابا راه غير الدوله اللي تتخلص لنا لي صالير، ماشي لي زونتربريز، حيت ما خدمنا والو. دونك الدوله اللي شوماج بارتيال بحالي انا دابا، الدوله كتخلصك 86% ديال الصالير ديالك دو باز. المهم حسن من والو، ولكن راه كينقصولك فلوس كوميم. ومن غير هادشي سي كو الا هادشي طول بزاف، راه ابخي كيغيديروا الشركات غيصدقوا دايرين لينا شي احسن، الله يحفظو صافي، احسن ليسونسيمون ايكونوميك. والله
هادشي مخصوش يطول بزاف. الله يحفظو صافي. ايوا المهم ما نديبريميوش بزاف، نفكروا ايجابيا، نفكروا غير في الحاجه زوينه. دابا الحمد لله. المهم في المغرب بعدا حنا انا مخلوعه فريمون اكثر على المغرب، حيت فوالا راك عارفين حنايا السبيطار ديال الدوله عندنا كي داير، زعما الله يحفظو صافي. ابخي المهم قال لك خرجوا شي كاين بزاف ديال الهضره. كاين هذيك لا موليكول ديال لا كلوروكين اللي قال لك كداوي كداوي كورونا. المغرب شرا ستوك كامل ديال كازا، ديال المعمل ديال كازا مزيان، حيت هنايا واحد الطبيب ان غون شيرشور في مارساي سميتو دكتور راولت، هو اللي قال لك لا كلوروكين كتعالج كورونا و سميتو قالك كتعالج كورونا ورخيصه وكاينه صافي من نهايه الحرب العالميه الثانيه، وهاد الدواء كاين دونك دواء معروف اي تو. مي بون ابخي ماشي كاع الدواء اللي بغاو يطبقوه. كاين لي هنايا فرنسا مثلا قالك لا خصهم تيديروا دوك لي زيسي كلينيك تيجربوا في الناس، عاد يقدروا يعطيوهم الناس كاملين. دابا تعطيهم غير لي كا غراف وصافي، الناس اللي فريمون في ريانيماسيون اللي مرض بزاف وهذا. ايوا ابار سا هنايا في فرنسا فريمون مساكن، زعما حتى لوبيتال بوبليك هنايا مكرفسين طبا ولي زانفيرميير. واخا فرنسا الدوله لا 6 بويسونس مونديال، زعما الدوله السادسه في القوات في الدول اللي الاقتصاد ديالها ديفلوبي واللي هي اصلا ديفلوبي. هنايا لوبيتال بوبليك حالتهم حاله، ناقصينهم لي ماسك، ما عندهمش لي ماسك، ما عندهمش لي بلوز، ما عندهمش الماتيريال. تخيلوا وصلت بهم للدرجه انهم ان غران ميدسان ديال باري، لو بلو غران سي اش ديال باري، تيديروا دوك لي ماسك ديال لا بلونجي ديال العومان ديال ديكاتلون، هذاك اللي كيشد لك وجهك كامل، ولاو هما اللي تيديروه. ديكاتلون تبرع عليهم، نعطاهم دوك الماسكات فابور حيت ما عندهمش لي ماسك. عاد دابا جايين لي ماسك ولا شي. المونك دو ماتيريال غراف، لو مونك دو لي تيريبل، زعما الله يحفظو صافي. والله زعما بقى في دارك حيت السبيطارات الله يحفظو صافي. اما في واحد اسبانيا واحد طاليان بنادم ساكن، بنادم ما عرفتو شفتوهم ولا لا، بنادم ساكن مسرحين في الارض ما عندهمش حتى فين يهزوا بنادم. الله يحفظو صافي. زعما هذا بلاء ابتلى من الله به صافي. الواحد يراجع حساباته، هذه الفرصه باش كل واحد يراجع حساباته، يفكر مع راسو في المستقبل، فين غادي، فين باغي يمشي. نحمدوا الله على داكشي اللي عندنا، نقنعوا على داكشي اللي عندنا، حيت دي فوا تنساو وتنبقاو نقولوا ناري ما كرهتش ولا ما عرفت شنو ولا حتى حاجه ما عجباني ولا طالع لي الدم. شو دابا غير باش نخرجوا خصنا الاذن، باش نخرجوا نضربوا دويره، باش نمشيو نتغداو ولا نشربوا قهوه خصنا الاذن، خاصنا امود اكسكوز. ماشي نعمه هادي تخرجوا وقت ما بغيتي تدخل وقت ما بغيتي. ولينا دابا بحال في الحبس، والله بحال في الحبس. زعما ما كنشوفوا حد ما كيشوفنا حد، حتى في الحبس راه عندهم الزياره. دابا ما تنشوفوا حد ما تيشوفنا حد. الله عرفتي نهار غتالي هاد كورونا وغنخرجوا نيري فيلم هندي، عرفتي فيلم هندي غنخرجوا كلنا كوريغرافي وشطيح. كنتخيل داك المنظر فاش غيسالي كورونا وغنتمو كلنا خارجين. الله ليلى حياه. زعما الحمد لله على كل شيء، وملي بصحيحتنا وداكشي. وهذا المرض اون بليس تيقول لك راه هو خطر غير الناس اللي كبار. اش من الناس اللي كبار؟ راه في فينا دوله بعدا فرنسا بنت عندها 16 عام ماتت، ما كانت لا مريضه لا حتى شي حاجه، واش بس كورونا مسكينه وماتت. وواحد البنت عندها 12 عام ما عقلتش اين دوله حتى هي مسكينه ماتت. الله يرحمها الله يرحمهم. زعما الناس وعاد الناس اللي 50 عام 42 44 هادو تا هما منهم عادات، زعما راه ماشي غير اللي عنده 80 90 عام ولي كيموت يكونوا غالطين. الله يحفظو صافي. ايوا والله الا فريمون شوفي الجديات. غنوريكم هاد الخصم اللي غيكبر كي غيجي. ناري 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 على بخوشه. اي شنو هي هادي؟ اف الله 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 صافي حيدناها.
ابخي سمعت عاوتاني شي ناس تيقول لك حنايا في كورونا وبنادم تيشطح ولا بنادم ضاحك ولا على مثلا تنشوف باغ اكزومبل لا دانسوز ماروكان مايا elle fait maintenant des lives ou là des vidéos où elle donne des cours de danse بعدا فابور faut vraiment انا بعدا عطينا des cours de danse فابور alors que السيدة elle a son expérience et tout دايره معنا المزيان دايره مع الشعب المزيان بغات طلع لينا المورال وندوزو ان بون مومون حيت خصيش الواحد يمشي يدير يطرطق يتسطى نبقاو في الهم مع هاد كورونا. خص ضروري الواحد يفوش شويه على راسو راه حقا بنادم كيموت حقا بنادم في السبيطارات كيموت ولكن حنا باش غنعاونو دوك الناس اطباء ولي زانفيرمي نبقاو في دارنا ولكن ابخي ملي غتسالي هاد كورونا وهذا راه ماشي خصنا كلنا نمشيو عند بسيكولوج حيت يجينا واحد الاكتئاب هاد كورونا لا خص باش ما كان واحد اختي يعاون راسو شويه ايوا المهم هاد مايا من هاد المنبر بغات فوالا تفوج شويه على الناس وسورتو العيالات ملي كتمشي كديري مع هذيك لا سيونس ديال السبور ولا ديال الرقص راه فريمون عرفتي راه كتنشطي المهم جاو شي وحدين قال لك ما حشمتيش بنادم كيموت وتيبقى لك الشطيح او انا ما فهمتش زعما انا ما فهمتش وشنو اش جاب الشطيح انا ما فهمتش ايش جاب لي جاب والله الا ايش جاب لي جاب زعما حنا ما كرهناش دوك الناس نعاونوهم ساكن اللي ماتوا اللي مرض في السبيطارات ما كرهناش ولكن ما عندناش الكفاءات وما عندناش المؤهلات العلميه والطبيه باش نعاونوا دوك الناس دونك باش غنعاونوا حنايا المجتمع غنبقاو في دارنا باش ما نزيدوش نمرضوا ولا نعاديو بعضياتنا اكثر باش ما يتزادوش عدد الحالات ولكن حق الواحد يدعي مع المرضى يصلي يذكر الله وإلا شطح ماشي مشكل إلا شطح الواحد في دارو باش يطلع راسو المورال ولا يتريقل شويه ويفش يحيد ديك الغمه من قلبه شنو المشكل انا ما فهمتش كاين شي بعدين يا اختي خاصنا يمتى يعطيو الموعظه ايوا فوالا المهم انا راه غاده انا جو بونس هذا ما غيفدنيش لهادشي كامل دابا راه زرعنا بزاف د الحوايج ها حنا زرعنا الخس دابا مع الربيع وقت الزراعه زرعنا خيزو بوارو ما شنو زرعوا ثاني امغي المهم عندنا الربيع لي زيبينار البقوله ايوا المهم اللي ناض مرحبا اللي ما ناضش هانيه ياك حبيبات ايوا فوالا سينو اليوم دايره الكسيكس الغدا كان عندي واحد الجديد جابته ليا ماما من المغرب كان باقي عندي في الكونجيلاتور قلت واش ندير عليه واحد الكسيكس غدا ولكن ما فيه لي تقدا زعما ما فيه لي خروج ولا نصيفط امغي كيمشي يجيب داكشي اللي ناقص حيت ناقصني قرعه حمراء ناقصني الكرام مي سي با غاف قلت هاد الكسكسو كيما ولكن الجديد غيجيبني جديد وسمينه شويه الخضيرات وصافي يجي واعر مال دونك كنحاول افونسي شويه في هادشي ابخي نمشي نصوب كسكسو نردو بعدا راه ضحكوا عليا الكسكسو البارح خرجت الجديد دايره هي تفزق وداكشي ونسيت ما خرجتش الحمص دابا حتى الصباح اليوم في الصباح عاد درت الحمص يفزق قلت لا ما طابش ليا الحمص المهم كيما بغى يجي ياك هان حنا راه كيما بغى يجي غيجي زوين سي با غراف انا الراجل ديالي قابل على كلشي هاني وشتو هاد الشجره اللي ورايا والله شحال زوينه يلا عرفتوا هنا الشجره تربحوا معايا مليون هذه شجره ديال البرقوق هادو وريدات ديال البرقوق دابا راه في الاول ما كانش الورد كاع كانت غير شجره والغصن ودابا مع الربيع نوضوا وريدات زوينين بيضين وصخيورين دابا راه كاين محل اغوغو حدا الورد كيجي مصداك الرحيق ونتمناو يديروا لنا برقيقات حيت بفضل المحل اللي لو مال ولا فيميل المهم راكم عارفين
كيطرى داكشي وغينوضوا لنا ان شاء الله برقيقات. ولكن عرفتي هذا النوع ديال البرقوق، شتي البرقوق الكارم اللي كنشري وراه هو هذيك الفصيله يا ربي، ماشي البرقوق اللي كنعرفو داير احمر. هذا كيكون طويل شويه، نفس اللون ديالو احمر ولا موف، وتيكون قاصح شويه وحلو واعر. المهم تيجي زوين في لي كونفيتور في لي غاتو. ايوا نتمنى ينوض لينا برقيقات. شتي شحال زوين على الجيره. يا ربي مساكن العيالات اللي حاملين دابا وغيولدوا في الاجواء ديال كورونا. هنا في فرنسا بعدا راه حابسين على الرجاله يحضروا مع عيالاتهم. قالك لا الغيسك وهذا، تخيلي تكوني والده ولدك الاول وما يحضر لك حد وما يشوفوا حد ولا شحال يتزاد عادي يشوفوا باه 3 جوغ ابري زياده عادي عاد الاب يشوف ولدو ولا بنته والعائله اوبلي العائله تاعها سالات كورونا حيت كاين الغيسك دو كونتاميناسيون. زعما الله مساكن الله الا كيبقاو فيا. زعما انا قلت يلاه ولدت في البدايه ديال العام، زعما تنقول الحمد لله ما ولدتش في الظروف، ولكن تنفكر زعما العيالات مساكن اللي غيولدوا دابا في الظروف الله يحسن لهم وصافي. زعما صعيبه القضيه. هاي وحده اخرى قاينه هنا ويلا بقاينه بالغدا. قلت بغات دير الكسكس قاينه مع هذا الصلاه دابا. ايوا صافي اجي بعدا بنت لكم ماكيه ومحلقه بحال غدا العرس. اختي انا فاش نشوف راسي ماكيه تيطلع ليا المورال والله. لما كنتش ماكيه انا ريت كيطيح لي واحد الحزن، كنشوف راسي حزينه. خصني ضروري شي الالوان في وجهي. قولوا لي انتم واش ملي كتماكيو كيطلع لكم المورال؟ والله الا اون بليس انا ما تنماكيش هكا في الايامات العاديه. انا حديت ندير لاينر وشويه ديال الماسكارا وعكير وصافي. مي دابا خلي الفغا بوبيغ الاول والثاني ونطراطيو الحجبان وبحال ما عرفتي غادا. زعما فريمون الماكياج ما تنديروش عاده. مي دابا مع الكورونا وليت ندير ماكياج ديال العرس. نديريها لي هذيك الباليت كلها كاع الالوان غنجربهم. الالوان كاملين اللي ما كنديرش عاده غنديرهم. هكا جالسين في الدار دي فوا تنخرج ماكيا وكنكون دي فوا مشارجيه كاع اكثر من هكا. كنصدق تلاقيت مع جاري ناريات كتشدني الضحكه تيقول هادي ما عرفتي غادا جارتي ياك الحجر الصحي الماكياج. اختي مالنا نموتوا الرحيم الله مالنا نديرو ما عندنا ما نديرو اختي. الصبر ويبقى المرض شويه طالع لينا حنا والناس اللي عايشين معاهم رجالاتنا ولادنا حبابنا وصافي. ان شاء الله يسالي هادشي نكونوا بخير وعلى خير، ما نكونوش تأزمنا. راه هذا هو الغيسك. شحال من واحد دابا تيتأزم ولا كاين اللي كيتخلع بزاف عاوتاني. ان شاء الله راه الا مكتبه شي حاجه راه مكتبه. المهم واحد غير الوقايه ديالو ما يقربش من الناس، يبقى بعيد امتر. ملي يخرج يحاول الا كنتي واحد دير ماسك وليغات يحاول يحمي حتى عينيه، يدير نضاضر حيت الفيروس كيدوز حتى من العينين. واحد يديزانفيكتي يديه والمسائل اللي قاص وداكشي اللي جاب من الزنقه. غير هي ردوا بالكم من هذاك لو جيل هيدروالكوليك، راه الا درتو بزاف تنشف اليدين شويه مره. المهم ما كاين ما احسن الواحد يغسل يديه بالماء والصابون وتغسل يدك مزيان. تشوفوا لي فيديو ديال غسل الايدين راه حنا تنغسلوا يدينا بحال هكا صافي سالينا. ملي دار واحد ليكسبيريونس شدوا ليغات بيضين بصباغه كحله وداروا كما كنغسلوا يدينا عادي. عاد شحال ديال البلايص ما قيسوش الصابون دون هنايا، يعني خصك الواحد يفرك صريعته بحال هكا. هاد البلاصه هادي كتبقى حتى هي ما كتغسلش، الواحد يغسل بحال هكا ولو بوس الاخر وبين اليدين هكا ويطلع. زعما فريمون خص واحد انسيستي. انا ماشي تنعلمكم تغسلوا يديكم، راه كلكم كتعرفوا تغسلوا يديكم، غير ملي فريمون شفت ديك لا فيديو ديال هذيك ليكسبيريونس ديال الصباغه في اللي قالت البيضين، قلت واو شوف شحال ديال البلايص ما تنقيسوهمش بالصابون. تسحب لنا راسنا تنغسلوا ايدينا مزيان، ساعه ما تنغسلوش ايدينا مزيان وغير. مال البنات انا يلاه زرعت النص الاول ديال الخس. هاد النص كان هذا نوع ديال الخس، هذا نوع واحد اخر. المهم النوع الاول ها هو زرعته بحال هكا.
دونك هذا غادي ندخلوه للدار حيت كما قلت لكم ما خصنيش نخليه على برا على يتكلاصا هما ويموتوا. ودابا خصني هادشي حتى هو نزرعو، مي ما غنزرعوش دابا حيت الا زرعتو دابا بقينا بلا غدا. دونك غنمشيو نطيبو كسكسو، خليكم معايا. واخيرا كسكسونا طاب اونفا. امريك مسكين ما بقاش صابر، نصح يقول لي فين انت غناكلو. دونك اخيرا هاك كسكسونا طاب. ها كسكسونا خضيره حميم ساعات للجديد خضيره ولا صوص وسميده. هي صراحه ماشي التسقيه ديال المغرب، مي هادشي اللي عطا الله. وعاد كسكسو كيبغي الجماعه، اللي شافني دايره كسكسو يصحبنا حنا 6 مي حنا غير 2. ايوا بصحتكم وراحتكم. I gave you all me. When I came, I knew that I'd be down for the fall if it happened. So much unspoken. Sometimes we're not happy, but we never are broken, are we? Even on an island by ourselves, girl, you make me happy, can't you tell? If I gotta be stranded, then I wanna be stranded with you. Every morning I'ma be right here, stranded with you. Feeling better since you brought me here, stranded with you. We surviving together, said I love you forever. I was always meant to be right here, stranded with you. People they call me, tell me I should leave. ماما إيك حبيبة أغا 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 بوتشونا. بون البنات، واخيرا سالينا الميناج. البوتشن عاوتاني فاقد ساعه توت فيت. قلت لبابا سير اخويا ضرب واحد الطويره نديرها شويه اوف نرتاح بسلامة. مي اختي الدراري صغار صعاب زعما فيهم الخدمه. عرفتي عرقت والله عرقت. بون دابا خرجات صافي غنحيد عليها هاد المكياج ديال العراسات، نتهلاو شويه في هاد في البشره تو سامبلومون. وسورتو انا عندي واحد المشكل تنوض فيه واحد الحبيبات، ولكن انا تنقلب عليهم حيت ما تنهداش من الحلاوه وسورتو الشكلاط ناري الشوكولا اش ندير ليه. دونك تيخرج مني زعما غير تناكل شوكولا تيخرج مني حبيبات. دونك غادي نديماكي وجهي وغندير واحد الماسك سبيسيال للحبوب اللي فريمون حتى ما يصبح فيا والو. مي قبل ما نوريكم لي ماسك اللي غندير لوجهي، باسكو غندير جوج ديال لي ماسك. غندير واحد الماسك دابا للحبوب وابخي غنوجد واحد لو ماسك دو نوي ما بقاش عندي شحال هادي ما درتو، ولكن تا هو زوين فريمون تيخلي البشره صافيه ناتوريل دي برودوي ناتوريل. غنصوبو دابا وغنولي باش كل نهار نديرو بالليل. مي افون سا بغيت نهضر لكم على دوك لي برودوي ديال الشعر اللي مختصين في فوالا فاش تبدا يخوى لك شعرك ابخي الحموليه ولا غير تو سامبلومون بدا شعرك تيطيح شي بلايص وبدا تيخوى. دونك سي تو فو بحال شي تشكيكه ناتوريل دي برودوي ناتوريل بلا حتى شي مواد محافظه ما حتى شي حاجه. جو بونس غتكونوا كتعرفوهم، واللي ما كيعرفوهمش هانتوما غتعرفوهم. هما لي برودوي ديال دعاء كوزميتيكس. انا فرحانه بزاف حيت جافي ات نجرب هاد لي برودوي. بعدا يا اختي سبحان الله غير وصلوني عرفتي الريحه ضاربه ديال داكشي تبارك الله المغربي الاصيل ديالنا. دونك انا خديت الباك كامل اللي فيه لو برودوي اللي كدير الفروه ديال الراس اللي هو هذا. بون انا جبت كلشي عاد غادي نوريكم كل حاجه اشنا هي. الباك فيه 3 ديال لي برودوي. الوغ الاول هو هذا راه درتو بور لانستون درتو مره واحده. هو هذا فيه واحد لا بيبيت بحال هكا اللي كتهز بها البرودوي اي ابري فوالا تتشد لو برودوي تديرو ديريكتومون على الجلده ديال الراس في البلايص اللي بغيتي يقوى لك فيهم الشعر. دونك انا مثلا باغ اكزومبل خوا ليا شعري من هنا، شتي كتشوفوا بدا تيخوى ليا شويه من هنا فوالا هاد البلايص كاملين. دونك انا سي هادوما لي زون كو جو سيبل. الجهه الاخرى حتى هي باغي. دونك غادي فريمون غادي جو سيبل هاد البلايص. مي سينو صافا ابري سينو غادي نحاول ندير الفروه ديال راسي كامله
بهذا le produit هذا. Donc voilà, huile miracle, lotion capillaire tonifiante. Donc voilà, ça tonifie le cuir chevelu باش تحرك لكم الدورة الدموية في الراس ويطوى لكم الشعر في البلايص اللي خاويين اللي حنا غالبا العيالات تنخواو شويه من هنايا. مي ابري ملي كتبداي هاد لا كور بهاد لي برودوي فو ميو تستعملي الشامبوان ديالهم اي سيروم ديالهم. دونك في لو باك كاين هاد لو شامبوان تا هو جربته بور لانستون اون سول فوا كيما قلت لكم يلاه جربته مره واحده هادي المره الثانيه اليوم. هاد لو شامبوان تا هو ما فيه حتى شي كونسيرفاتور ما فيه comment ils disent voilà sans sulfate sans parabènes sans colorant sans parfum. دونك غيجيكم مغاير شويه على الشامبوان العادي اللي كنديرو حيت ما تيرغويش اولا ترغوي شويه المهم تحسي براسك بحال ما درتيش ان شامبوان مي كون تو فيني شعرك فريمون كتحسي به نقي حيت جينيرالمون سي او نيفو دي راسين اللي كيبدا الشعر يتيتم مي زعما شامبوان ناتوريل. Les ingrédients les filles فيه calendula, huile essentielle d'origan وفيتامين E. وهاد الشقيقه ديال الشعر حتى هي فيها huile d'olive, huile de nigel, huile d'argan, huile essentielle de tea tree ديال شجره الشاي, huile essentielle de thymus et vitamine E. Ça fait après ملي تديري الشقيقه هذه تديريها تتخليها مينيموم ساعتين في راسك 2 heures. عاد ابري تتغسلي شعرك بلو شامبوان اي ابري سا كديري لو سيروم. دونك ها هو لو سيروم تا هو ديال دعاء كوسميتيكس. دونك هو رشيشات تترشي و كديري سيروم في لي لونغور اون توش با لي راسين غير في الشعر ماشي ما تنقيسوش لي راسين نهائيا باش ما يتيدمش لينا شعرنا. دونك ديما السيروم غير في لي لونغور. دونك فوالا هادشي غادي نديرو. مي افون سا غادي نحيد عليه بعد هذا المكياج حيت بغيت ندير ان ماسك ديال لالوي فيرا. ماسك تو سامبل لالوي فيرا وزيت اساسي ديال شجره الشاي. تندير 2-3 القطرات مع معلقه كبيره ديال لالوي فيرا وصافي تنديرو في وجهي حتى تيكرم. هو عنده كتحسي بوجهك بدا تيكرم صافي حتى كتكرم داك الماسك كامل صافي ابري كتغسلي وجهك. وابري غنديرو داك الماسك دو نوي اللي غزال فريمون كنت جربته مده طويله. ابري تقاد عليا وما بقيتش كنديرو مي دابا غادي نعاود نديرو. Donc voilà, là j'ai démaquillé grossièrement وجهي. Après غادي نحيد les résidus ديال الماكياج بلا lotion tonique. Donc pareil que le démaquillant, c'est la lotion tonique ديال Diadermine. Voilà. Donc on imbibe généreusement le coton-tige ونمسحو وجهنا sans بلا ما نقيسو لي سيرن. بلا ما نقيسو هاد لا زون ديال لي بوبيير و لي سيرن غير فوالا نمسحو. ونخلي وجهي ينشف. كاع تحيد لينا فريمون لي ريزيدو ديال الماكياج. هوبا دونك دابا بما غينشف وجهي غادي نشقو شعرنا بلا لوسيون تونيك ديال دعاء كوسميتيكس. دونك باغي انا عندي غير واحد لي بتيت زون هما اللي لي المشكل. دونك غادي نحل شعري بحال هكا فوالا كتيبان لكم مزيان. دونك اي بحال هكا اي ابري je masse.
دابا غنخلي هادشي ينشف مزيان. اوبس خلي شعري يشرب. ودابا غندير صافي انا وجهي شرب ليا لا لوسيون تونيك، دونك غندير ليا لو ماسك ديال لالوي فيرا وديال شجره الشاي. دونك غندير بون ابخي معلقه كبيره ماشي عابره بزاف باسكو راه غير على ود الوجه مابقاش عندي منو بزاف. فوالا وغندير 3 القطرات ماكسيموم حيت هاد شجره الشاي فريمون مجهده. دونك 1 2 3 فوالا. وغادي نخلط هادشي مزيان. Et j'applique directement sur le visage. Voilà. Donc تيجي نحط الخليط بحال هكا الالوي فيرا مع زيت الاساسي ديال شجره الشاي. هوب دونك انا غنبدا غندير وجهي كامل. Et après quand je finis غادي نشد واحد الكوطونتيج وغادي ندير فيه شجره الشاي بوحدها بيغ، وغنسيبلي كاع الحبيبات. غنحط الكوطونتيج ديريكت فوق منه باش ينشف ليا ديك الحبوبه. هذا هو فريمون ليفي ديال شجره الشاي، تتنشف الحبوب. مي ما تخافوش منها، ماشي غتنشف لكم وجهكم، غتنشف الحبوب. فوالا هي راه تتحرق شويه في الاول، مي ما تخافوش منها، راه ما يحرق لكم لا وجهكم لا والو. غير لا بروميير رياكسيون. فوالا ونهبر شويه العنقي هكا غير بور فينير لو ماسك. فوالا وشويه في الصدر الا كانت شي حبيبه. فاصون غنمشي ندوش ابخي تو سا. اي فوالا دونك غنخلي هادشي يشرب، باش نسلي يدياتي، نخلي هادشي يشرب ونرجع معكم الماسك ديال لو ماسك دو نوي اللي فيه تما دي انغريديون زوينين و ناتوريل غيعجبكم بزاف. الوغ بور لو ماسك دو نوي، دونك لو ماسك دو نوي ها لا ريسيت كاينه هنا باش عرفوني ديما تنديرو. الوغ اللي خاص اون كويير سوب معلقه كبيره ديال الالوي فيرا عاوتاني، وانا ادراكم على الالوي فيرا زعما لا باز، مي ما بقاش عندي منها بزاف غنعصر هذاك لو توب. المهم معلقه كبيره ديال الالوي فيرا، معلقه صغيره ديال زيت العود، ومعلقه صغيره ديال الغليسيرين. الوغ الغليسيرين هي بحال هكا كتباع في لا فارماسي، تعطيهم لا غليسيرين، يقدروا يعطيوها لكم فانيد مي نتوما خذوها ليكيد بحال هكا. حتى هي معلقه صغيره، ومعلقه صغيره ديال الزيت ديال الجنجلان ولا زيت اللوز. انا عندي زيت اللوز، غنديروا زيت اللوز معلقه صغيره، و 3 القطرات ديال الزيت الاساسيه ديال الخزامه. فوالا حتى هي عندها بزاف ديال لي فيرتو التطهير و تطهير زعما وتنظيف الوجه. دونك على بركه الله غادي نبداو. صافي هذا الماسك دابا غادي نديرو ملي غنسالي
لا دوش. دونك دابا غنتسناو واحد 2 heures فين ما يتانبيبي ليا لو كور شوفولو مزيان. اي ابخي لا دوش غندير لو ماسك دو نوي اللي وريتكم دابا. البنات ها الماسك نشف ليا في دابا وجهي. دابا غادي نغسلو، ابخي غنتسنى شويه عاد نغسل شعري وندوش كامله بهذاك لو شامبون ديال الشعر اللي وريتكم ديال دعاء كوزميتيكس. المهم انا كنتسنى لي ريزولطا. جيسبر هنايا نوض ديال الشعر. المهم نتوما نهار تشوفوا الشعر ناض هنا عرفوا بلا البرودوي واعر. صافي نتمنى هذا الحجر الصحي ما يطولش علينا بزاف، ونتمنى تكونوا بصحتكم وحافظوا على راسكم وخافوا من المستور، الحاجه اللي ما كتبانش، الفيروسات. خذوا الوقايه ديالكم ويا ربي ترزقنا الصبر وحمدناك يا ربي وشكرناك على كل نعمه ونقمه رزقتينا بها. وحنا هذه فرصه باش نراجعوا راسنا وراجعوا حساباتنا ونشوفوا راسنا شنو باغيين في هذه الحياه وشنو اللي عجبنا وشنو اللي باغيين نبدلوه. وهذه فرصه حتى هي ندوزوها مع العائله ديالنا مع ولادنا، ما كاين لا خدمه لا والو. نستغلوا هذه الفرصه باش نجلسوا مع حبابنا ونرتاحوا شويه ونتمنوا هذا الشيء ما يطولش وان شاء الله هاد العاقبه تدوز بخير وعلى خير. ونتمنى المغرب يخرج متى هو من هذه المحنه وكاع الدول يخرجوا من هذه المحنه، وان شاء الله نتفائلوا خيرا نلقاوه. وخليتكم على خير هاد الساعه ونتمنى نتلاقاكم عن قريب. ابيانتو.